وانا مبسوطة لانه رح تكون اول سفره لإلي على تونس. ورح و finally رح استعمل الباسبور التونسي و finally رح احس حالي انه انا عن جد عم زور بلدي، ومبسوطة كثير لأنه بعرف قديش عندي جمهور بحبني هونيك، مبسوطة إني رح التقى فيهم. مبسوطة إني رح اتعرف على هالبلد الحلو، وبنفس الوقت صدقيني ما حدا بيعرف إنه أنا بتمنى أقدر أحكي تونسي، وكثير عبالي أتعلم هاللهجة الحلوة لأنه بلاقيها لهجة سوبر حلوة، سوبر ناعمة، فيها خاصية جدا جدا جميلة. يعني بس اسمع حدا عم يحكي بالتونسي ما فيني ما ضلني عم بتسمع عليه لو اني ما عم بفهم عليه، بس بستمتع السمع هاللغة الحلوة. أيوة. ما تعرفش ولا جملة بالتونسي يعني، حتى كلمة شنو حافظة يعني سمعها؟ بعرف نحبكم برشا وبعرف يعني اخبار هيك يعني، بس انه لازم اعرف اكثر. الإذاعة الوطنية التونسية.